السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ راكم غاية؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الحمد لله. الا عندك رطل سردين وما عرفتيش ديري به، انا عارفه رطل سردين زعما باش نديروه يتقلاو كامل ما يزكيش، surtout الا كانت العائلة كبيرة ما شاء الله. تما الا قلنا حاجة نديرو بها، يا نديروه دورما يا نديروه حاجة واحدة اخرى. اليوم انا درت معكم هذا ال plat يجي زاكي، طريقه زمان تاع بكري وبنين بزاف. تبعوا معايا الوصفة. غادي نسحقوا رطل سردين، والا بغيتي وكان عندك بزاف ديريه ثاني، يوكل عائلة كاملة كما قلت لك ويجيك زاكي. نديرو شوية ملح باش تجينا السردينه بنينه، ماشي غير الملح برك. ونزيدو معاهم ثاني les épices، نديرو شوية كمون، غير شوية باش السردينه تاعك تبنيها. نعرفوا السردينه تبغي ثاني الكمون. ونديرو شوية حرور ثاني، ونزيدو شوية فلفله حمراء هكا، ونزيدو ثاني شوية توم. انا هاد المقادير درتهم زدتهم في طوع باش السردين ما يجيش صامط، يجي بنين برك، هذا مكان. وزيدي عليهم شوية زيت برك، وخلوا هذوك السردين على جهة، خلوا هذاك les épices يدخلوا فيها ويعطوها الذوق، زعما يجي مختلف شوية وتجيك السردينه بنينه. هنا غادي نخلط هذيك المقادير ولا les épices باش يدخلوا في الحبة تاع السردين، نخلوها على جهة. بطبيعة الحال لا تكون السردينه نقية وتكون تكوني صفيتيها مليح وتكون شابه. جيبي تاني بصل قطعية دواري، حبه تاع الثوم، جيبي حبه ولا زوج تاع بطاطا حسب الكمية ولا افراد العائلة تاعك. عندي زوج حبات تاع طوماطيس حب حب، وزوج حبات قطعتهم دواري دواري، زوج حبات مربيين، شوية ثوم، شوية معدنوس. نجيبو ال plat، شوفوا كيف راكم تشوفوا، طريقه سهلة وخفيفة ما تشدكش في الوقت بزاف، نص ساعة وجدي كاس والحك وراكي دخلتيه في الكوشة. جبت كيما قلت لكم ال plat تاعي ودرت فيه هذيك البطاطا. جيبي زوج حبات، ثلاثة حتى 4 كيما راكي تشوفي على حساب ال plat تاعك، ودوريهم على ال plat هكا كيما راكي تشوفي، ما ديري لا زيت لا والو. حطي البطاطا كيما قلت لك، ونزيدو البصل تاني نحطوه فوق البطاطا، يكون البصل مقطع رقيق، ما تغلطيش بزاف الحبة تاع البصل باش تجيك يطلق هذاك الماء تاعو، و même temps ما يجيكش غليظ وما يطيبلكش بالخف، يجي هكا شوية قاصح. هنا لقيت تكوني مرقياتو. نجيبو ديك السردينه هكا ستفيها، نعرفك بلي تعرفي تستفي وتعرفي تزوقي، وانتي ستفيها كيما تعرفي في ال plat تاعك، الا كان carré ستفيها كيما تبغي. هنا انا كان عندي مدور، درتها الحبة تاع السردينه مدورة كيما راكم تشوفوا، ونزيد نستف الطوماطيش دوائر ولا طماطم دوائر كيما راكي تشوفي. دروك نحط كاع الحبات، زوج حبات هذوك اللي قطعتهم تاع الطوماطيش، ونزيد الحبة تاع الليم تاني قطعتها دوائر وستفتهم. انا هنا كنت خفيت شوية عليكم، ما طولش عليكم الفيديو. هذيك الاخرى اللي كان فيها السردينه حطيت فيها الكمون وزدت شوية حرور، ونزيدو فلفله حمراء، وتزيدي الثوم، عفوا سمحوا لي المعدنوس، وزيدي واحد، شوفي الثوم ديري واحد 5 سنينات هكا تاع الثوم، نعرفوا السردينه تبغي الثوم. وزيدي دوك زوج حبات تاع الطوماطيس اللي رابيناهم، ونزيدو تاني الزيت، زيت واحد زوج مغارف كبار، ايوا. وحطي الملح حسب الكمية تاع ال plat تاعك، الا كان كبير ملحي شوية باش ما يجيكش ال plat تاعك صامط. خلطي كيما راكي تشوفي هكا بالمغرف. انا هنا نسيت الكركم، كنت عاودت رجعت درته. خلطيهم هكا، ونجيبو تاني واحد الفنجان برك تاع ما تكثريش بزاف باش ما تجيكش، نعرفوا باللي ال plat اللي درنا فيه البصل من تحت يطلق الماء. وهنا وحطيها.